لاي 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 لا لا لاي لا لا لاي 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 لا لا لاي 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 لا لاي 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 لاي. عبود. كبرني خلقك يا هارون، والله ماني مصدق اني رجعت شفتك، لك والله مشتاق لك كثير، مشتاق لك دخيل لي خلق، بعدين عم بقول لحالي القصة كلها تلفيق بتلفيق، بعدين إذا متت وين الجثة؟ هلا أنا متضايق مالي ضايق لله. ليش معسر أمورك مع الممثلة؟ لا مع الممثلة أموري ممتازة، بجوز بآخر الأسبوع نكتب كتابنا. ليش طلقت جوزها؟ مشاني تحبني حب مو عادي، تحبني بحيوني، تحبني. هلا بدي اسألك سؤال، بسبع حركات وين صفيان أراضي؟ قصدك هذا الساحر؟ ايه الساحر. ايه الله يرحمه توفى. طيب بتعرف حدا غيره يعلمني السحر؟ سيبك من السحر والحكي فاضي يا زلمة. من الشيء اللي عملته انت بامك عم يقولوا انه ربط لسانك، لك والله بحسك بتكرهها لامك، ليش هيك عم تساوي معها؟ شو عم تحكي يا زلمة؟ امي بفديها بروحي انا. رايح لعندها دغري. رجلي على رجلك هارون، بس بدي سكر المحل. حرام عليك يا اخي، انا كثير لا الله اكبر، مثل ما عم بقول لك هلا بتفاجئوا فيه، خليه يفوت انا بالمنه. اسمع مني، اسمع مني. موبايل لمين هذا؟ من لك هذا؟ الحب. هي وين اخي؟ هي اسمع. الو، ايه حبيبتي، ايه ايه مدام. عم تسمعني هارون؟ ايه عم بسمعك مدام. لك بدي اياك تجي فورا لعندي، عاوزتك موضوع ضروري. ايه بس انا لسه ما خلصت مدام. اترك كل شيء وتعا فورا. ايه يلا يلا جاي جاي بسرعة. شو جاي؟ ايه جاي، بس هلا مو كل شوي والتانية بتفوتي وبتقاطعينا كالعادة. يعني روح على البيت أنا؟ لا استني بالمطبخ لنادي لك. حاضر مدام. لك وين رايح؟ موعدك ما بتأخر دقيقتين. راجع راجع. لك حرام عليك، الجماعة فاتحين عزا وأنت ماك سخيان.